نعم، إذا دائما مع الجمال والسياحة نكتشف وإياكم في برنامج صباح الخير يا جزائر. رايحين نكتشفوا الآن جزيرة بالوما مع الزميل عمر خالدي. انطلاقا من هذه السواحل سواحل وهران، كانت وجهتنا نحو أحد أجمل الجزر بالحوض الأبيض المتوسط. في رحلة عملية إلى الجزيرة المنبسطة أو بما تعرف ببالوما، ندعوكم لاكتشاف هذا الكنز الإيكولوجي مع أعضاء جمعية بربروس. اليوم رانا هنا في جزر بالوما باش نديروا رونفلواج تاع فيلي بيردو اللي ضيعوه حواتهم، عرفنا شكون تعمل. هذا سي لا دوزيام سي لو دوزيام سي لا دوزيام ترونش تاع لو فيلي ولا لا دوزيام بارتي تاع لو فيلي كي فا renfloué اليوم. Il y a une profondeur entre 37 et 45 mètres. Donc on est 8 plongeurs اليوم، كاين 8 غطاسين اللي غادي يشاركوا في هذه العمليه تاع ريكوبيراسيون دو فيلي بيردو. بيان سور جمعيه بربروس راهي هي اللي تساهم في هذه حمايه البيئه البحريه، وكاع الناس اللي راهم هنا سي دي بينيفول، كل واحد راه جاي دايرها هوايه. هذه الجمعية البيئية البحرية وفي مهامها النبيلة تسهر على إحياء الحس البيئي وتنظيف المحيط بهدف الحفاظ واستدامة هذا الكنز الإيكولوجي. وفي مبادرة فريدة أطلقتها هذه الأخيرة وللمرة الثانية على التوالي، عملية استخراج واسترجاع شباك الصيد المفقودة في أعماق البحار، شباك الشبح التي تتسبب في أضرار جسيمة على الحيوانات والنباتات البحرية الصغيرة. تصنف جزيرة بالوما كمحمية طبيعية، ويرجع ذلك لهيئات أوروبية وعالمية لكونها موقع بيئي نادر في البحر الأبيض المتوسط. إذا مشاهدينا الكرام، كنت نتكلم في الكواليس مع ضيوفي صراحة أنه الموضوع مهم جدا، لأننا كما شفنا اليوم في موضوع مع عمر خالدي عن البحار وجمالها، يعني نتكلموا كذلك على البيئة. مهم جدا أننا نحافظ على البيئة، مهم جدا أننا نقف في يد واحدة للحفاظ على غاباتنا، هذه الثروة الغابية اللي هي سواء كانت في الجانب الجمالي والسياحة، وكانت أيضا مهمة
في الجانب الصحي للإنسان وللكرة الأرضية على المجمل. نرحب معكم مع كل المشاهدين مع ضيوفنا سيد يحيوي هواري رئيس منظمة البيئة والمواطنة. صباح الخير سيدي. صباح النور. شكرا على الاستضافة، وبدون ما نمر مرار الكرام نترحم على كل الشهداء اللي توفوا من أجل حماية المواطن وحماية غاباتنا، إذا رحمة الله عليهم. ربي يرحمهم ان شاء الله. كذلك حاضر معنا عمور محمد رئيس جمعيه بربروس. جمعيه بربروس اللي نشوفوها دائما ناشطه في خصوصا في فصل الصيف سيدي. يعني نشكركم على الاستضافه نتاعكم. نعم احنا الصيف احنا العام كامل احنا ناشطين، يعني خصوصا من الصيف لغايه الصيف في الجو يولم للنشاطات تاعنا حنايا. وحنا جمعيه بربروس معروفه، هي جمعيه عندها 10 سنين تاع ماهيش قديمه بزاف، عندها 10 ديكزيستونس سمعتني. والمهمه الاوليه نتاعها هي كانت انتشال هذا الشبابيك المهمله هذه اللي كنتوا تشوفوا فيها هذا الوقت يسموه هذه اللي قاعده في قاع البحار وتقوم بكوارث سمعتيني في قاع البحار. نتكلموا اكثر على النشاطات اللي راكم تقوموا بها ومثل هذه الاعمال المفيده ايضا في المحيطات والبحار. كذلك حاضر معنا شاقوري محمد مساعد عام في جمعيه بربروس. اهلا وسهلا بك سيدي. شكرا لك نساء، صباح الخير عليكم. نشكركم على هذه الاستضافه اللي درتوها لنا، اللي تسمح لنا حنا ثاني باش دو لونسي دي ميساج بور ان بو نديرو تحسيس في مجال هذا تو سكي بوليسيون مارين، تو سكي بوليسيون دي بلاج، تو سكي بوليسيون ثاني تيرستر. هاد لي احنا لي زيميسيون هادو يسمحوا لنا بزاف حنا باش نفوتوا دي ميساج سورتو دو سونسيبيليزاسيون باش نوعوا الناس ثاني. احنا كذلك يهمنا ايضا ان نوصلوا الرساله لكل المشاهدين اللي راهم يتابعوا فينا. نبدا بك سيده عمر. كنت قلت لي ان الجمعيه ناشطه منذ 10 سنوات، تهمها جدا نظافه البحار والشواطئ. تفضل سيدي. نعم، قلت لك كما كنت نتحدث قبيلات، احنا الجمعيه تاعنا تقوم هي كي خلقت لا ميسيون برينسيبال تاعها الانتشال هذه الشبابيك المهمله. هذه الشبابيك المهمله احنا نروحوا حتى 40 متر في عمق البحر نلموا هذه الشبابيك، وخاصه في نواحي جزر حبيباس وجزيره بالوما. فهمتني، هما هذو جزر محميه. احنا عندنا كل مره عندنا دي زوبيراسيون وين نروحوا نديروا الرونفلواج تاع هاد لي فيلي هادو. وهاد لي فيلي هادو يسبوا اضرار كبيره، ملي يقعدوا في البحر سورتو كي يطولوا. خاطرش علاش يكونتينيو ا بيشي سكون ابل لا بيش فونتوم. دونك حنايا بور ان بي بو بريزيرفي لا فون لا فلور مارين او نيفو تاع هاد لي زيل، ماشي غير لي زيل هادو، ما سمعتناش في الساحل. حنا بور بريزيرفي هادو حنا نقوموا بانتشال هاد الشبابيك هذه. وراهم جماعه المره اللي فاتت راهم خرجوا معنا وشافوا كيفاش نقوموا بهاد العمليات هادو. حنايا لحد الان راه عندنا بالك واحد 20 عمليه ولا فيما يخص انتشال هاد الشبابيك هادو، وحنا نديروا هادشي طوال العام. غير يقولوا لنا عرفوا وين كاين فيلي بيردو مدر نروحوا نديروا العمليات. جماعتنا حنايا سمعتني سون تي بو عندهم شويه خبره في هذا، باسكو هذا الانتشال هذا تاع الشبابيك هذا ماهوش سهل. الشباك تحت لازم اون اورغانيزاسيون، لازم من ديسيبلين، لازم من ديكستيريتي سمعتني. والحق الحمد لله لحد الان احنا عندنا اون ايكيب لاباس بها. دونك اون فا كونتينيي دون سو سونس. اي اون ميم طون كوتي دو سا كنا نديروا لو نيتواياج تاع لي بلاج درنا بزاف سونسيبيليزاسيون سورتو تانيك او نيفو دي زيكول سمعتني. هادو كاع نشاطات عامه تاع، لان دخلنا حنا في لي ريشيرش سيانتيفيك. دروك رانا شويه بتي بو اون افونسي افيك دي كونفونسيون مع لونيفرسيتي، مع لي ديفيرونت ديريكسيون دو ولايه، مع لي مينيستير اي تو سا. دونك حنايا رانا نديروا اللي نقدروا عليه، في المجال هذه جوستومون حمايه البيئه البحريه. وفي مجال حمايه البيئه البحريه ايضا مجال حمايه البيئه الغابيه اللي هي ايضا مهمه بالنسبه لنا. ورانا نشوفوا كثره الحرائق مؤخرا. واش هو جديد في هذا النشاطات اللي راكم تحضروا لها او المشاريع سيدي؟
إذا البارحة كان لنا لقاء مع محافظ الغابات وين قدمنا اقتراحات من طرف شبكة البيئة والمواطنة باش ندعموا ونساعدوا باش نحافظوا ونحموا غاباتنا. ما هو وهو المشروع؟ المشروع اللي غادي ربما يكون في ابراج على مستوى دي زون او نيفو لا ولايه دورون في ولايه وهران، وين غادي نوضعوا متطوعين يقعدوا تما يساعدوا يراقبوا مع الاعوان الحمايه المدنيه وكذا مع الاعوان تاع الغابات. هذا في من منطلق، لان ربما نبدا نحضر من الان باش العام الجاي ان شاء الله من شهر جوان ان شاء الله ولا من شهر جويلية ان شاء الله تبدا العمليه شامله كل النقاط تاع الحراسه على مستوى ولايه وهران. فيه تانيك عمل اخر سنقوم به وهو تقديم وجبات لهذا الاعوان هذا. اما فيما يخص العمل الاولي اللي كنا نقوم به هو عمل تحسيسي خاصه، فيه فعل فاعل وفيه ربما طريقه غير مباشره ونقدوا نسبوا في حرائق الغابات بما فيها رمي النفايات. النفايات كالزجاج اللي قادر يسبب حرائق للغابات. في عده امور اللي قادر ربما الاستعمال الباربيكيو وين راه ممنوع من جوان حتى الاكتوبر، راه ممنوع والناس ما زالت تستعمل الباربيكيو. يقول لك انا نعرف كيفاش نطفي. لا اخي العزيز، اذا راه ممنوع ما تبقاش تشعل الباربيكيو، خاصه في هذه المرحله بالذات. كلنا نعلم انه العام الفارط مرينا بحرائق كذلك. صح. والحمد لله فيه كان تجند كل السلطات بما فيهم الحمايه بما فيهم الغابات، وين قدرنا نميتريزو شويه. كان في هذا العام بعض الحرائق حوالي 8 حرائق على مستوى ولايه وهران، لكن كانت طفيفه وكان تدخل سريع تاع رجال الغابات او الغابات زائد عوان الحمايه. لكن راهي الحراسه مشدده لكي ان شاء الله ما يتسببش حرائق على مستوى جهتنا. كان فيه ربما حرائق متعمده، احنا ان شاء الله نقولوا اللي تسبب في هذه الحرائق ربي وكيله، ونتمنى تكون اليقظه من طرف المواطنين. فلهذا احنا رانا باغيين نديروا دي بينيفول سبيسيال باش ان شاء الله كل عام يكونوا حاضرين مع كسم ويدوروا في الغابات ويشوفوا ويراقبوا اذا فيه يشوفوا عده حاجات اللي تقدر تسبب الحرائق اللي غير يرفدوها، نقوموا بعمليه تنظيف. في عمليه اخرى سنقوم بها ربما لان خرجه بعد غد مع مديريه الغابه ومديريه البيئه. راه عندنا واحد الغابه ان شاء الله سيقوم بتنظيفها باستعمال كل الوسائل. هذا للحفاظ على الثروه الغابيه تاعنا اللي تحت حوالي فيها 41 ألف هكتار تحت ثروه غابيه على مستوى ولايه وهران. كل هذه النشاطات اللي راكم تقوموا بها بالنسبه لحمايه الغابات نفسها هي اللي تقوم بها جمعيه بربروس لحمايه الشواطئ والبحار، نعم محيط البحر. هل هنالك تجاوزات راكم تلاحظوها من طرف المواطنين؟ تجاوزات نشوفوها بارتو. احنا التجاوزات احنا ما نقولوش تجاوزات، سي مونك دو كونسيونس ولا مونك دو كونيسونس سورتو. كما قالها سي عمر، سي كمين يقيس ان فيلي سي الى اون فالور ايكونوميك. ما غاديش الفيلي ما غاديش يروح الصياد ما غاديش يروح فولونتيرمون يود الفيلي تاعو، وماذا به يصيد الحوت، ماذا به يجيب باش يوكل ولادو، ماذا به يكري دو لومبلوا، ما راه يخدم. مي كونت يروح ان فيلي حنا ماذا بينا هاد لي فيلي نديرو c'est-à-dire une cellule وين لو فيلي ان فيلي بيردو دوا تات سينيالي يسينيالوه. حنا لا نقدروا اون لو روتير نخرجوه لا ما نقدروش لا كان اون بروفوندور امبورطونت. مي كاين لو ديباسمون كاين. على هذا الشيء اللي درنا بروجي مع بزاف مع وزاره الصيد البحري مع البيئه مع لا دي تي بي، وين درنا بروجي راه اونكور ان شاء الله بالك من على كلكو جور يكون سي الاميرسيون دي ريسيف ارتيفيسيال الارصفه الاصطناعيه. الارصفه الاصطناعيه هما عباره عن دي بلوك كومبيتون وين ils ont été c'est-à-dire validés par l'université d'Oran, que ce soit l'université تاع بلقايد ولا l'université تاع لوستو جيني ماريتيم. Les deux universités ont participé لهاد la réalisation du récif artificiel اللي هما غادي يكونوا c'est-à-dire même le récif غادي يكون عنده plusieurs fonctions في le fond marin. حنا نخدموه نيميرجوه avec l'accord تاع كاع لا كوميسيون دو ولايه اللي عطاونا كاع لاكور. وناطون جوست لا سيناتور تاع سيد الوالي وهران ان نقرعوا فيها.
لي ريسيف فون تيت فريمون سادير حاجه جديده في المحيط البحري عندنا في وهران، باسكو غادي يلعبوا سادير بليزيور رول. عندها ريسيف دو بروتيكسيون يولي يحمي هذيك المنطقه من الصيد العشوائي. عنده لو دوزيام رول تاعه سي ان ريسيف دو ريبرودكسيون، الحوت الصغير يجي يخزن فيه باسكو يحس روحه اون سيكوريتي. وعنده لو تروزيام رول سي لو رول سcientifique، لي ريشيرش سcientifique، ainsi que le quatrième rôle c'est un rôle de tourisme. Après quelques années, احنا من لو ريسيف يمد ان ريزولتا، il peut être un pôle touristique لا بلونجي، c'est-à-dire الغوص البحري. وهذا شيء مهم لينا باسكو حاجه مازال ما درناها درنا ريسيف اكسبيريمونتال ان 2015 وقارع عندنا 6 سنين 5 سنين باسكو القوانين ما كانوش كاينين وخرجوا القوانين الحمد لله. مي دروك درنا لي ريسيف، راه كاين 75 موديول واجد تاع لو ريسيف، وان شاء الله تكون عمليه بالك تندير دون كيلكو جور. نقارعوا كيما قلت لك نقارعوا السيناتور دو لاريتي. صافات حاجه جديده انوفونت في لافريك دو نور، سادير الجزائر غادي تكون الاولى في لافريك دو نور اللي غادي تحط هذه الارصفه الاصطناعيه وفي وهران ان شاء الله. طبعا هذا الشيء اضافي ويساعدكم ويساعد كل القائمين على حمايه البحار والمحيطات ايضا، وحتى الصيادين لما لا. ايضا هذه المشاريع اللي قلها يعني ناس تقوم بدراسات، تقوم ببحوث، وقلت لي انكم عندكم اتفاقيات مع الجامعه. نعم، هذا سورتو لو ريسيف ارتيفيسيال لازم دراسه عميقه. حنا الدراسه هذه احنا فيها كاع لي زانترفونون، كاع لي جون كي سون كونسيرني بار هذا الريسيف ارتيفيسيال سون بارتي برونونت. هما سمعتيني كيما خاصه جامعه وهران سمعتيني وين الحق زعما كان يقوموا بعمل في الريسيف اللي كان يحكي عليه قبيلات الريسيف اكسبيريمونتال. داروا دي زيتود سمعتيني بون سا سي دي زيتود سيونتيفيك ما ندخلوش في التفاصيل. داروا دي زيتود وين جسدوا العمل تاعنا حنايا فيما يخص لو شوا تاع لو سيت، فيما يخص لا فاسون باسكو لي ريسيف ارتيفيسيال كاين بليزيور فاسون دو لي مونتي. دونك l'université, la direction de la pêche, la direction de l'environnement, يعني كاع لي جون كي سون دو بري و دو لوا انتريسي بالبروجي هذا لازم يدخلوا، خاطرش ما نقدروش نخلوا الناس اللي عندهم مام واحد لي طرافو بوبليك. الناس ديجا لا كوميسيون هذه اللي تقوم بالدراسات واللي تقوم فيها براتيكمون كاع لي زورغان كاع تاع لا ولايه وين سمعتيني سون امبليكي في ليتود تاع هادو الريسيف ارتيفيسيال افون جوستومون لا ميز اون بلاس تاعه. هذه يعني لازم دراسات ماشي عشوائي هكذا، ما تنجمش ما تقدرش. يا دي زيتود سمعتيني ميكانيك في البحر، يا لو كورون يا تو سا، سمعت البروفوندور هاد الصوالح هادو واش هما لي تيب دو بوسون كي سون سيبلي هاد الصوالح هادو كاع دراسات نقوم بهم حنايا. حنا نديروا المشروع والمشروع يروح في الدراسات حتى يوصل لي لابوتي ويفوت ليكزيكسيون. هذه هي تجارب ايضا مهمه بعد البحوث طبعا. المهمه بيان سور بعد حنايا سويفي على دير تحط ان ريسيف ارتيفيسيال بعد يا سويفي يا ان بريزون شارج ميم دو سيت اون لوي ميم سمعتيني. لازم باسكو الا دير ريسيف ارتيفيسيال وما تعرفش راك واش راه جاب لك واش ما جاب لكش سي با لازم سويفي. هنا الريسيف ارتيفيسيال هذاك ديكسبيريمونطاسيون انو جماعه براتيكمون اون فوا بار موا يهبطوا يديروا دي رولوفي واش من نوع تاع السمك جا سكن، واش من نوع راح، واش هذو كاع سي دي زيتود. وحنا نمدوهم للناس المعنيه بالامر وهما يعني يخرجوا بالنتائج المرجوه. هذه هي طبعا من الجامعه الى الجمعيه الى كل الباحثين كل القائمين على هذا الشيء. طبعا مشكورين على كل هذه المجهودات اللي تصب في مصلحه الوطن بالدرجه الاولى، وايضا من مصلحه الوطن اننا نحافظوا على الغابات نتاعنا، واهم شيء نقوموا به هو التشجير، وهذا ما قمت به من قبل سيدي. في كانت قبل ما ندخل في الجانب الغابي حبيت نتكلم على عدة أمور ربما تسبب في التلوث البحري اللي هو البلاستيك اللي راح حقيقة يلوث في الدرجة الأولى في تلوث البحار. نعلم أن الساشيون بلاستيك الانحلال تاعه يدوم حوالي 500 عام. فلهذا ربما من هذا المنبر أن نقدم رسالة أو نناشد المواطنين وخاصة المصطافين، لأن ربما في زيارة جزيرة بالوما في حالة يرثى لها من النفايات، من يأتي بالنفايات؟
المواطنين المصطافين، ياتي بالغذاء تاعه، ياتي بالساشيه تاعه، ياتي بالقارورات البلاستيك تاعه، ومن بعد كي ينتهي من كسموه من يخلي كل هذيك النفايات في هذاك المكان. بعد كي تجي الامواج تدي هذيك وهذا يسبب الاختناق الحوت. ربما لي طورتو يحسبوا لا بولسون بلاستيك تدخل في البحر تبان كي شغل اون ميدوز، دونك لا طورتو تروح تختنقها. هذا ربما المواطن ما يعرفهاش، ربما يلقى اترافير هاد لي اسوسياسيون كي سون بارباروس دوتر اسوسياسيون راهم يقدموا في ارشادات ونصائح المواطنين باش ما يرموش النفايات. النفايات راهم في البر وكذلك راهم في البحر كذلك. اذا بالمناسبه نناشد كل المواطنين ثاني كيحافظوا. تروح الجزيره، جزيره شابه وما شاء الله عليها وكل شيء نظيف وكل شيء، وتجي انت تلوثها وتوسخها، ومن بعد كي تعاود تجي تقول شكون يوسخها. نحن تصرفات سلوكيتنا، نحن لابد تغيير سلوكيات احنا. اما في الجانب الغابي، قمنا بعد الحرائق اللي اندلعت العام الفارط، قمنا بعمليات مع مختلف الجمعيات، المواطنين كلهم تجندوا، وغرسنا عدد كبير من الاشجار اللي دامت المده تاعها من شهر اكتوبر الى شهر مارس. الحمد لله هذا العام كما قلت ما فيهش كسموه، فيه عودة غابة مداغ إن شاء الله. ربما تكون لكم زيارة إن شاء الله. عودة إن شاء الله بدأت تنور. البارح كنت مع مدير الغابات ووري لي عبر الصور أنه بعد شجيرة الداوي طلعوا تما إن شاء الله. فرحنا بزاف لأن هذيك الغابة محبة للجميع، وبدأت تسترجع الأشجار تاعها الصغيرات. فلهذا نتكلم عن الجانب العلمي، وتكلمنا عن الجامعة، وتكلمنا نهار اللي كان في حرائق وحبينا نغرسوا، قلنا لما تقربوش من الغابة اللي تحترق، لأن علميا الغابه عندما تحترق عندها لي جران تاعها، كي لي جران يطيحوا غير اوتوماتيكمون هما يفون سو ريجينيري ويعاودوا يعطونا اشجار جدد. ولا بد علينا الغابه تاع مداغ ما نروحوا لهاش وما نخلي، لان ربما كي تروحي الغابه والشجره صغيره واحد يروح يعفس عليها ولا يقتلها. فلهذا كاين امور علميه لابد ان الانسان يستعملها ويحترمها لكي باش الغابه تعاود تنور ان شاء الله. في مده فقط في هذا الجانب، في مده معينه ما نزوروش الغابات الى غايه سنه او اشهر الى غايه انها ترجع من جديد؟ بالطبع هي الشجره عندها شوف عامين 3 سنين عامين هكا، ربما عندما غير الشجره غير بدات تخرج شويه صايد، كي بدات تخرج صايد الانسان يبقى يزورها كلش. احنا نخافوا على الشجره غير من تكون صغيره، تكون فسيله، تكون عاده صغيره، نخافوا على العفس، نخافوا. فلهذا نطلب من المواطنين انه الغابات اللي تحرقت ما يعاودوش يزوروها، يخلوها تعاود تريجينيري روحها وتعاود ان شاء الله تسترجع البهاء تاعها. خلال هذه الايام فيه محسنين راهم بداوا يقدموا لنا تطوعات تاعهم. كاين محسن حوالي 10,000 شجيره محضرها لنا، قالنا ان شاء الله كي تبدا تنطلق العمليه التشجير. فلهذا نتعاون كلنا لنعاود نسترجع. ربما تكون ماشي من السهل انك تسترجع الغابات اللي ضيعناهم، لان المده الشجره اللي عندها 50 سنه عندها 60 سنه ما تقدرش ترجعها في عام ولا عامين. فلهذا علينا باليقظه كل المواطنين اللي راهم يروحوا للغابات عليهم ان يحترموا كل الامور اللي ربما قد تسبب لنا حرائق، ربما بطريقه غير مباشره هو يرتكب حرائق بدون من يشعر انه ارتكب حرائق. فلهذا احنا ان شاء الله سنقوم كما قلت لك، سنقوم بعمليه تنظيف ان شاء الله بلي موان، باسكو ربما راهم مام يرموا لنا النفايات الصلبه الجامده في الغابات. تجي تزوري غابه تلقي بقايا البنايات مرميه في غابه. من غير المعقول انه واحد يوصل يجيب الكاميون تاعو يرمي النفايات الجامده يرميها في الغابه. هذه اللي لها وسائل كبيره باش نعاودوا ننظفوها. فلهذا نقدم نناشد المواطنين انه يحترموا على غاباتهم. ربما كلنا تلحمنا وكلنا نضرينا فيما يخص الحرائق الغابات، لكن لابد علينا ان هذا الحماس هذا ثاني نوضعوه في تصرفاتنا وفي سلوكياتنا ناحيه بيئتنا، ناحيه غابتنا، ناحيه البحار تاعنا، ناحيه الشواطئ تاعنا. هذه هي مسؤوليه الجميع، مسؤوليه كل فرد انه يحمي البيئه نتاعو ويحمي الشاطئ نتاعو. وكذلك لما نشوفوا في بعض الاحيان يكون المردود نتاع السمك قليل نقولوا لماذا، ننسوا انه وش هي الاسباب اللي خلات انه هذا المردود يكون قليل، الاسباب اللي تشاركنا فيها كلنا. الاسباب هي واضحه سيرتو تاع لابيش الاسباب واضحه، غير اللي ما بغاش يشوفها واللي ما بغاش يروح للبروبليم. سي ديجا ما بزاف الحوات ريسبكتو با ما يحترموش لو روبو بيولوجيك تاع الحوت، باسكو الحوت عنده مخ،
الحوت يعيش وين راه اليز. الحوت لا عنده اون مناس يبدل البلاص. دونك وكاين لو روبو بيولوجيك سي ما كاين دي بيريود وين ما نصيدوش فيهم باسكو الحوت راه يخلب في هذيك لا بيريود، والحوت باش يخلف يهود للبر. الا هود للبر وحنا نزيدو نلحقوه للبر بعد ما كانش، ومن بعد نقعدوا اون سو بوز دي كيسيون علاش ما كانش الحوت. حنا صديق لا كوز برينسيبال سي بيان لومان. حنا الانسان هو لا كوز برينسيبال تاع تناقص هاد لي ريسورس اليوتيك. وكما كنا نهضروا c'est-à-dire les récifs c'est un moyen de permettre de, c'est-à-dire on va essayer de permettre de نخلفوا une ressource halieutique on va dire artificielle. Parce que الطبيعة هذاك les fonds marins ils ont été détruits par le chalutage, les filets, la pêche intensive. C'est-à-dire les récifs déjà c'est un bloc qui pèse dans c'est des tonnes. Donc même le chalutage ou les filets ما يفوتش يخاف بس يخاف يخلي les engins de pêche تاعو. Donc الحوت يخلف naturellement في un milieu artificiel. فوالا سي سا لو رول. ونشوفوا انه التطور التكنولوجي خلانا يعني نشوفوا كل مره ابتكارات جديده في العالم. هل ممكن انكم تجسدوها من اجل يعني حتى نحافظ على الثروه السمكيه في الجزائر؟ طبعا احنا ماذا بينا، احنا كل ما يجي كل جديد احنا ماذا بينا مرحبا به. عندنا على كل حال سمعت كاين بعض الامور ما نقدروش الان نتكلم على الان انا درك كاين بعض الامور ما نجموش نطرقوا لها لان خصها وسائل كبيره، خصها دي زيتود، خصها، ولكن انسان يفو كي سوا كوريو لازم يعرف واش هذه اسكو سي فيزاب سي با فيزاب، يقرب لي سيونتيفيك قال فوالا حنا اون فو فير سوسي اون فو فير سولا. وانا جو بونس بلي تو تي فيزاب، تو تي فيزاب. يسيفي دافوار يكون الانسان عنده اراده، الانسان يكون عنده اراده، وهذا ما كان سمعتيني اراده ولا كيوريوزيتي ثاني. فو فولوار كومبروندر فوار سمعتيني. باسكو انا نقول لك حاجه، هاد الدول اللي راهم يديروا هاد الجيتود ولا راهم يديروا هاد الامور ما عندهمش باش فايتينا، ماهيش هي قضيه اراده، قضيه موان بيان سور سي تو طافي نورمال، واهتمام ثاني. اهتمام ماهوش غير من جهه سمعتيني لي زاسوسياسيون ولا اهتمام ثاني من طرف السلطات. لازم يعطوا اهتمام لهاد الامور. انا نقول لك بكل صراحه ما عنديش علاش نخبي، حنا لي ديبي من بدينا هنايا ما با تروفي يعني امكانيات، ماشي امكانيات، اهتمام. ما لقيناش. بعد هذا اللي من الناس تشوفك تخدم، تشوفك باغي تخدم، باغي توصل الحق. زعما الان رانا الحمد لله كاين نعيطوا، كاين نسالوا، كاين عندنا فيدباك، عندنا ردود فعل، وهذا ايجابي بزاف لينا حنايا. والجمعيات يساعدوكم؟ جمعيات اخرى يعني لما يكون عندكم مشروع او نشاط؟ شوفي باش الصراحه ما عندناش دروك من نتخربوا حنايا. الشيء اللي خصنا هنا نهضر على وهر ونهضر على القطر الجزائري كيما دار سورتو لو ليتورال. حنا بيسكو حنا سي لونفيرونمون ماران، خصنا هذاك التلاحم، خصنا لازم كاع الجمعيات، ولكن لازم شاف دوركاست اللي ما كاينش. جمعيات لازم نجمعوا، لازم نهضروا. انت عندك مشروع او بليتودي قال لي ستوب، انا عندي مشروع جو بروبوز اون سونتريد التبادل تاع لي زيكسبيريونس، سي تري امبورطون. بالك حنا عندنا هنا الناس هنا دي زاسوسياسيون وين نسحقوهم حنايا، ولكن ما على بالناش وراهم. كاين دي زاسوسياسيون انا سمع دي فوا ديرو هكا ما نعرفش، ما نعرفهاش، ما عرفتش حتى السياج وين. دونك لازم شاف دور تعاون، ولازم واحد سمعتيني اللي يقوم بهذا الجمع تاع هاد الناس هادو. Et des échanges une fois par mois, une fois tous les 6 mois. Une réunion, قال حنا باغي نديروا حاجه الفلانيه واش دوروا. كاين دي جون كي اون دي زيدي، كاين دي جون اللي يقدروا يعاونوك ماديا، وكاين اللي عندك معنويا، وكاين بالافكار، وكاين سمعتيني. لازم هذا لازم، ولكن هذه الحياه تجي ان شاء الله. من هذا المنبر نوجهوا النداء لكل الجمعيات المهتمه انها تعاون في البيئه، سواء من ناحيه حمايه الثروه الغابيه او الثروه البائيه، الشواطئ، البحار. بطبيعه الحال احنا وصلنا الى ختام هذا البلاطو. نشكركم على حضوركم معنا اليوم. تفضل بكلمه سيد يحيوي. اضافه ونقدم تحيه، اضافه لخونا رئيس الجمعيه فيما يخص التنسيق. احنا ربما بدينا ننسقوا مع جمعيه فينيسيا، جمعيه بربرو، جمعيه فينيسيا، جمعيه لي زامي دو لا مير. كنا نحاولوا ننسقوا باش ربما تكون النتيجه تكون باينه وتكون افيكاس. لهذا كاننا خرج مع بربروس، كانت فيه دراسه حول تلوث الميناء البحر
مع جمعيه ان بروجي تاع ايتود باش نقول لو بور دو بيشي تاع وهران. فلهذا نقول باللي الجانب طرق عليه جانب مهم جدا، وهو ان ننسق ما بين الجمعيات البيئيه سواء بحريه ولا بريه. نختم بتقديم تحيه واحترام وتقدير لكل اللي هذه المره في هذا المومو هذا العصيب هذا شاركت في العمليه التضامنيه او في عمليه اطفاء النيران، بما فيهم اعوان الحمايه، بما فيهم اعوان الغابات، بما فيهم الجيش الوطني الشعبي اللي ربما الكثير ما يعلمش فيهم عندهم خرجات راهم يقوموا بها على مستوى غابات ولايه وهران، وانتهوا ما راهم ينظفوا يقلعوا ذوك البنوات وكل شيء. ربما الكثير لا يعلم هذاك، لان نقدم لهم تحيه لكلهم. طبعا مشكورين على المجهودات، ونشكركم انتم كذلك التلفزيون الجزائري. شكرا. تفضل سيدي رئيس جمعيه بربروس. بودي باش نشكر الاذاعه الاهتمام تاعها لهذا التلفزيون البروبليماتيك، باسكو هادو سي دي بروبليماتيك سمعتيني. وحنايا رانا واجدين باش نقوموا بكل شيء اللي يعني يكون ايجابي للبيئه هذه، وتكون حتى بيئه بحريه ولا في الارض. حنا ماذا بينا، حنا سمعتيني، حنا اوني لا عندنا اذن صاغيه نسمعوا لكاع الناس وكل شيء. ماذا بينا الناس تجيب لنا اقتراحات حتى ولو لي سيتويان، ماهوش يعني لازم تكون المواطن طبعا، ما لازمش تكون جمعيه سمعتيني. طبعا هذه هي ان شاء الله يا رب. والمشكل تاع البحر دروك سمعتيني، التلوث هذا تلوث راه مشكل كبير، التلوث راه مشكل. فو سونسيبيليزي لي جون، وانا تبان لي يعني سمعتيني كيما كاع بارتو دون لو موند يفو كومونسي لا سونسيبيليزاسيون في لي زيكول الصغر. غوريان سمعتني تربيه على الحس البيئي، صح. يكبر هكذاك. الثقافه البيئيه منذ الصغر طبعا. من الصغر سمعتني لازم تدخل في المنهج في لي بروغرام تاع الصغار هذو، دراسات ساعه في السيمانه ماهيش بزاف سمعتني. حنا رانا نقوموا بالاعمال هذه، وحنا ماذا بينا لو كان كاين دي زيكول ولا دي كوليج ولا يحبوا باش يديروا هذا. حنا اوني لا باش نعاونوهم، اوني لا باش نبعثوهم ناس مختصين باش يقوموا بهذا التحسيس هذا تاع ان شاء الله تكونوا يعني قدمتوا الواجب نتاعكم والرساله تكون وصلت باذن الله. تفضل سيد شقوري محمد في كلمه اخيره. ما قالوا كلش انا جو رجوع سكيلا دي سيد الرئيس. سي احنا ماذا بينا الخدمه تاعنا سي نزرعوا الامل في الاطفال. سي هذا هو لوبجيكتيف تاعنا، سي دو دوني دانكولكي هذيك لا كولتور تاع لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون من صغرهم في لي زيكول. ديجا اون لا كومونسي هذا العام مع سي حياوي ولا ديريكسيون دو لونفيرونمون، و سا بيان مارشي باسكو لونفون il est toujours attentif و il est toujours curieux، يشوف حاجه اللي ما يعرفهاش كوم لي فون مارين، كوم الاسماك، كوم البحر. باسكو البحر حنا نشوفوه غير ماء، البحر ماشي ماء، البحر سي اون ريسورس. وكاين بزاف اللي ماشي يشوف فيها ريسورس، يشوفها كاين اللي راه يشوفها ان لوازير، كاين اللي يشوفها خدمه، كاين اللي يشوف. بصح البحر سي اون ريسورس وين عندها بزاف البوتونسيال اللي حنا خصنا نحافظوا عليها بكاع لي مويان. وين كاع الجمعيات، انا راني في البحر يعيط لي سي حيوي نروح معاه لافوري، انا راني في البحر نعيط لسي حيوي يجي معايا للبحر، انسي دو سويت نكري هذاك لو ريزو اللي راه يدير فيه هو باش نبو افونسي دان غران با، نروحوا نافونس دان غران با. مهم جدا ايضا التعاون والمجهودات اللي راكم تقوموا بها، وان شاء الله تواصلوا على هذا المنوال. شكرا لكم على حضوركم معنا اليوم، شرفتونا بحضوركم. شكرا.